وبما ان اختي العيد الكبير قرب، كتكون طلبيات على هاد الاكسسوارات المطبخ، خصوصا البنات داكشي ديال الكوزينة كيتمشى بزاف في العواشر. ان شاء الله تقديت هاد التويبات هادو غنشاركهم معكم، بعدا زوينين بزاف. هذا هما التويبات اللي مؤخرا عاد صبتهم عند السيد اللي كنتقدم عنده دائما، جاب هاد التويبات وانا كيعجبني البنات المليح، ودائما كل ما خدمتي وحافظتي على المليح وال finition زوين راه كتحافظي حتى على ال client ديالك، واخا غالي ماشي مشكل. المهم انت عاوتاني كديري قدرك، فهمتوا؟ حيت كاين اللي كيعجبها المليح، راه ماشي كلشي كيعجبو الرخا، ماشي كلشي كيعجبو خدمة سواقيه، يعني كاين اللي كيعجبو عاود الحاجة المزيانه، الحاجة المزيانه كطلع فيها حتى الخدمة مزيانه، فهمتوا البنات؟ المهم هاد التويبات هادو لقيتهم اليوم، هادو دايرين قلت لكم دايرين 30 درهم، خديتهم ب 25، حيت كنقول لكم دائما ملي كتكوني تقداي مع نفس السيد وكتاخدي بزاف راه ضروري كتاخدي بثمن جملة شوية كينقص لك، ولكن يستاهلوا صراحة زوينين بزاف. خديت هذاك الاول اللي فيه داك الابيض وال rose والاخر وال marron، وهذاك المخيضر اللي فيه لون ترابي، وداك المخيضر حتى هو صراحة زوين. وهذا الموف هذا، هذوك خديت منهم مترو مترو، فهمتوا؟ غنشوف شنو غادي ندير بهم ان شاء الله، واش طابليات ولا فواطات ولا ماذا. المهم هادوك غادي لكلشي، ديروا بهم لنا الطبلة، ديروا بهم صراحة لكلشي بزاف، ديروا بهم حتى دوك طبقات الخبز اللي شاركت معاكم، ديروا بهم دوك الكليسات ودوك الفراشات البلاطو. المهم خادمين لكلشي. هذا خلاص اللي كنخدم به انا دائما، هذا رخيص شي شوية، حتى هو تيخدم لكلشي الاكسسوارات المطبخ كاملين. المهم كل حاجة على الوجه ديالها، نتوما كتقداو هكا وهكا، كلها وكيدير على قدرو، فهمتوا؟ اللي باغا المليح حاجة مزيانه راه كتمشي للثوب اللي مزيان، واللي باغا عاوتاني على قد الحال الله يحسن العوان عاوتاني كيكون عندك. المهم نتيا كلشي. وهاد الثوب هذا البنات، هذا اللي ال carreau ديالو رقيق، راه فيه غير هاد ثلاثة د الالوان، هو اللي كنقول لكم دائما نوعوا منه وخدموا به. هذاك كيكون عليه طلب كثير، علاش؟ حيت الله يحسن العوان الناس كتهرب للرخاء، حيت هذاك كيكون متناول الجميع، فهمتوا؟ كل ما كتكون الحاجة رخيصة شوية كتكون انت عندك فيها كتكون عندك فيها المخروج، وحتى الناس يعني كتمشى بزاف ما تتبقاش. المهم فيه دوك ثلاثة، هذاك كنديرو به بحال دابا الا بغيتو ديروا منيدلات ديروهم دوك ثلاثة، ديروا الفواطات ديروهم ديك ثلاثة، وكلها كتاخذ اللوين اللي بغات. ولكن هذا هو سيدهم صراحة، هاد التويب هذا هو اللي شريت مؤخرا منه، اللي شاركت معكم ديك النهار ديك 2 متر، خدمت به الطابليات ومن خلاله جاوني طلبيات ان شاء الله، وزدت دابا اليوم 4 ديال المتر في هذاك وصافي. هادو هما اللوينات اللي خديت فيهم، هذاك خديت منه 4 والاخرين خديت منهم غير مترو مترو مترو. وهذاك اللي قلت لكم من تحت هذاك راه 5 متر في 5 متر، يعني داك الكحال والاحمر والزرق 4 متر. هذاك كيف قلت لكم كتكون طلبية عليه بزاف، داكشي علاش كناخذ هذاك منه بزاف، ورخيص شوية في الثمن. الاخر تبارك الله راه عرفتوا 4 متر راه 100 درهم. هذا ما كان البنات، اللهم يسر ليا ولكم ولجميع المسلمين يا ربي. وهانتوما هادو الفيطات كنديروهم راه خلاص كانوا عندي هادو مخدومين. الاختلاف البنات في هاد الفيطات دائما كتقولوا لي على ثمن البيع، وكنقول لكم انا راه كاين فرق غير في ال finition، غير في ال finition تعرفي انت شحال تعطي الثمن الفوطه. بحال دابا كيف كتشوفوا هذه الفوقانيه راه في مخدومة زوينة، السميطه ديالها غادية كاملة وعريضه، وفيها هذاك التريش، فهمتوا، فيها هذاك الدونطيل، ماشي بحال هذيك اللي لتحت غادية السميطه ديالها رقيقه ما فيهاش الدونطيل. يعني هذه كنعطيها انا 10 دراهم، 260 دايزه الكبيرة. هذيك الاخرى اللي فيها شوية الخدمة نديروا لها 20 درهم، فهمتوا نتوما راسكم رتبوا. الحاجة اللي فيها الخدمة داخله نزيدوها شوية، واللي ما فيهاش الخدمة وكانت ثوب رخيص راه عاوتاني نتوما كديروا تحيدوا غير تشوفي انت المترو شحال طايح عليك وشحال خرجتي فيه من فوطه ولا مثلا شحال من منديل، وهداك الساعات كتحطي شي بركة انت وقناعتك. غير هي ديروا في بالكم دائما كل ما درتو شي بركة غير قليله هكا بالنسبة ليديكم راه كتخدمي بزاف وكتبيعي بزاف. الا غليتي على الناس راه ما كتبيعيش، هادشي اللي كاين، ما كتبيعيش بزاف. بالنسبة لهاد الفراشة تاع البنات ديال البلاطو، خصوصا هاد الحمراء اللي صوبت اليوم حطيتها لكم في واحد الفيديو، سمحوا لي بزاف ما حطيتش لكم الثمن، راني دايرة في بالي غنحط الثمن 20 درهم، هذيك ثمن البيع ديالها هي اللي تحت منها الا شريتو الثوب غالي 25 درهم. المهم هادو هما التويبات، كتخدموا اي حاجة خدمتوها كديروها في ديك البلاستيكه او داك السلوفه اللي شفتوا اللي وريتكم. انا قلت لكم راه كنعيا نزرب في الهضرة، والله الا كيزرب عليا الفيديو ما كنعطيكمش كلشي داكشي اللي كنكون دايرة في بالي. المهم هاد الثلاثة هادو البنات راهم كيخدموا بزاف في السوق، الاخرين خلاص راه غاليين شي شوية بالنسبة للمبتدئين اللي عاد بداو عليكم غير بديك الرخيص. انا دائما تنقول لكم 50 درهم، 100 درهم، 150 كدير مشروع.